نصيحه لوجه الله تعالى، والله الكلام ده ليك مش ليا انا. انت دلوقتي بتروح تجيب ريسيفر ب 200 جنيه و250 جنيه. بص شكله عامل ازاي، البورده بتاعته عملت ازاي، ضربت من هنا ومن هنا، شايفين يا جماعه؟ دي بورده صغيره، دي بورده كبيره. بص على البروتين يا جماعه وانت تحكم بنفسك، دي الغاليه ودي الرخيصه. تقول اعرفهم ازاي؟ هقول لك. لما تروح تشتري ريسيفر ايا كان الريسيفر، قول له عايز بورده كبيره مش عايز بورده صغيره. لكن انت دلوقتي هتروح تجيب البورده الصغيره اهي يا جماعه، نص الريسيفر، بصوا كده، نص الريسيفر، نص الخارجي بتاعه، ادي يا جماعه. طب انا دلوقتي يعني انا هروح اجيب دلوقتي البورده الصغيره دي، شهرين ثلاثه تسخن معاك، هتروح نفس اللي حصل ده كده اهو اهي. انا ما بجيبش حاجه من بره، بجيب لك حاجه كلها اهي قدامك. البورده الكبيره حتى الصيانه بتاعتها والسوفت وير بتاعها وكل حاجه فيها بتبقى كويسه. الكلام ده والله العظيم لوجه الله ليك. لما تروح تشتري حاجه اشتري حاجه من مكان موثوق منه، اشتري حاجه انت تكون مقتنع بيها، كده انت انتهيت. لكن هتروح تجيب حاجه صغيره رخيصه، انت هتدفع الثمن وهتجيبه في السنه مره او مرتين او ثلاثه. والله يعني الكلام ده بقول ليك لوجه الله تعالى. لايك وشير وصلى على النبي.